السلام عليكم، شلونكم يا شباب يا بنات؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تمام. طبعا اليوم فلوق الا فد شي، الثلج فول، برد فول. ما احكي لكم يعني إن هذا الاخير. ولا تنسون يا حبايب قلبي بالاشتراك، يعني كلش محتاجكم بالاشتراك. الاشتراك اهم شي، يعني احسن بس شنو تدوسه فقط تشترك بالقناة اذا ما تصير زحمة. المتابعين كلش قليلين، وان شاء الله انا من هسه راح ابلش وياكم كل يومين او كل يوم فلوق جديد او مقلب، او يعني شوف شلون ردة فعل. شو تحبون اكتبوا لنا بالتعليقات، لا تنسون الاشتراك واللايك وياكم حبكم. وهسه راح نروح على البحر ان شاء الله، نصور يم البحر. يلا ويانا يا شباب. Make the ground shake.